السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نشوفوا كيفاش وليد صادي كيفاش يبرد يقيس ال glaçon على ذو البكايات هنا في البلاطوات. يعني يستغلوا اي شيء يقول لك مؤامرة، يستغلوا اي شيء يقول لك كولاسه. شوف كيفاش دبلوماسية تاع وليد صادي، يعني دبلوماسية كبيرة. من قال لهم كان لا مؤامرة لا والو، حنا حطينا تنبيه، كاش مؤامرة. رئيس اتحادية يهضر يقول لك مؤامرة، خاطر عارف بلي هادو هنا، راه عارف بلي هادو هنا، هادو هنا، هادو اللي هنا، هادو اللي هنا اللي راهم يتباكاو في البلاطوات، اللي والفوا الكسرة اليابسة والبارده، هادو هنايا يعني وين يعرفهم باللي راهم يخدموا ضده بكلمة المؤامرة، بكلمة الكولاسة، بكلمة من خاطر ما بغاش يقول لهم باللي أنا أتبرأ من هذه الجماعة، لما يقولوا مؤامرة، كلا مؤامرة لا والو، كاش مؤامرة، كاش مؤامرة، مؤامرة هضروها في اللعب في السطاد، المنتخب الوطني كيفاش يلعب، الخطط كيفاش تندار، فماك هضر لي مؤامرة خويا، نهضروا فماك مؤامرة كي دايرة، لا بغيت تهضر هضر على المؤامرة هذه، هضروا نقولوا كي رانا نلعبوا. لو كان هضرتوا نهار الأول، لو كان هضرتوا، لو كان نهار الأول هضرتوا، نهار اللي ما قلتولناش السحور، ما حصلتوش في السحور، قلتوا له سي محمد بالماضي يا أستاذ اللعب هذاك تلعب فيه، كون فماك هضرتوا الحقيقة، كنا غادي نروحوا ل coupe du monde وكان غادي يصنع منتخب. صح نتوما ما هضرتوش هاد الهضرة، نتوما قلتوا السحور، قلتوا الملعب، الطقس. خرج واحد l'entraîneur بالسكري مسكين يهدر، ماشي مصطفى بالسكري، واحد من بالسكره يهدر، قال لهم يا ودي ما كان لا حمى لا والو، قال لهم انا كنت في الكاميرون وش ما كان لا حمى لا والو، قال لك normal. لكن ولاو يهاجموا فيه، وانت شكون، واعطينا الالقاب اللي عندك، وانت شادت، وانت منا، وانت من. عشينا محصلين، عشاو يتجبدوا، عشيتو تتجبدوا في باللي ايطو عنده بنت غير شرعية، تقول نتوما اللي فرشتولو، تقول نتوما اللي فرشتولو بنت غير شرعية، تقول نتوما اللي دوشتولو ونشفتولو العرق. واه لا يا البكايات، ولا وين راه شهدر، ها الناس هدرت كلام مؤامرة. كي مؤامرة انت حاسبو باك، حاسبو بهلول ولا زاتشي، تبع السوق، يتبع السوق، متبع السوق، مؤامرة منا لا مؤامرة لا والو. قال لكم بو عارف، يعرف منتخب وطني جزائري، وليد صادي يعرف منتخب وطني جزائري، وليد صادي نجح في حاجة، وجد كلش لهذا المقدس، وجد له كلش على ال terrain. هيا ومن بعد خرجوا ناس هذو على بالك هذو متناقضين مع رواحهم، متناقضين مع رواحهم. نقول لكم كيفاش متناقضين، راهم في شهر وقيله ولا شهر ونص، محرز يستاهل، محرز يستاهل ballon d'or، محرز يستاهل هذاك المخنث هذاك، محرز. ومن بعد دار فيديو دار لهم هاكا، قال لهم انا محرز في عامين ما دار والو، ها محرز ما دار والو في عامين، انت راك في شهر تقول باللي محرز قدم ومحرز منا وداروا له مؤامرة، جماعة مؤامرة. تما راكم داخلين عليهم السوق من السحور قسامة مؤامرة، سحور قسامة مؤامرة، هذا اللي راكم داخلين عليها. يعني راكم من 2022 سحور مؤامرة، سحور وسحور قسامة مؤامرة، راكم في ثلاث صوالح، راكم في ثلاثة. الله يجيب الحظ والسلامة معاك. انا قلت لكم انتوما كي تدبر، انتوما راكم موجدين كذبه، الوجدات تما الكذبة قستوها مؤامرة تاع محرز، ومن بعد عاودتوا درتوا انتوما وحدكم على محرز، كاش اللي دار على محرز، محرز عايركم انتوما على بالكم، خرج ذاك المخنث محاسه في كتافو دار الوقت، محرز راك تعاير فينا، شته تحس باللي شكام، تحس باللي هادو الناس شكامه، محرز راك تعاير، محرز عايركم، قال لكم انتوما بقى غير الدراري عنده ما مسحتوهم لوشي، بقى غير الدراري عنده ما مسحتوهم لوشي. محرز يكون في l'équipe nationale برك ما تقودوا عليا، محرز يلعب titulaire و capitaine، شكون انت شكون ما يقلاه ولا لا، بصح شكون المدرب يقلعو ولا المدرب يقول له خرج قعد remplaçant ولا كي. راكم عارفين، راكم واعيين، راكم في كامل العقلية تاعكم، زعما في كامل يعني القوة العقلية تاعكم. هذا. لك هذا المباريات، زوج مباريات، وهذه انا شو تحصيل حاصل برك، هذا كان تحصيل حاصل. انتوما راكم رانا من 2021 وحنا رانا كيما هاك، يعني زعما غير اليوم راكم متفاجئين، اليوم برك، اليوم راكم متفاجئين، راكم متفاجئين اليوم، راكم متفاجئين اليوم. انا شفت مؤمن مع زين عامر قال لهم وين راهي لهنا الاتحادية؟ الاتحادية وين راهي؟ الاتحادية قلنا 2017 شا درتو؟ 2016 مع الهادي والدعلي واش كنتو ديروا؟ مع ود حداد وكلش واش كنتو ديروا؟ قولوا لنا واش كنتو ديروا فما؟ ياه 2017 le 20 مارس ما ننساهاش، قلت لكم غادي يجي النهار تبكوا كنسه، والله لا بكيتو كنسه. جا راجل، ها ولا جا راجل بل عليكم تخسروا له في الطريق، راكم تعايروا في les Africains واو ولا لا؟ mais ما نجحتوش باش تحبسوه، باش ما يجيش رئيس، باش ما يجيش رئيس اتحادية، روحتوا l'Afrique واو ولا لا؟ اسمعت. الاحتجاج هو ما هو الا تنبيه للكاف، حتى المقابلات القادمة راح تكون. اسمعت. الاحتجاج هو ما هو الا تنبيه للكاف، حتى المقابلات القادمة راح تكون فيه تحكيم نزيه ويكون فيه مستوى المقابلات المتقدمة. ان شاء الله الرئيس طلبتوا، يعني قلتم في حال ما اذا المنتخب الباكستاني. نعم ان شاء الله، اذا تاهلنا ان شاء الله راح نبقاو هنا في بواكي باش ما نتنقلوش كوروغو. الرئيس، ما تشوف هذه الاشياء اللي تحدث في الجزائر انها احد الاشياء مفتعله وقبل بعض الاطراف؟ ما كان حتى اشياء مفتعله، واش من اشياء مفتعله؟ ضربات جزاء تحدثت عليها انت الصباح. صحيح، عندنا في ضربات جزاء غير محتسبه، هذا يرجع الى حكم الفار، تقدير لحكم الفار، ما نتكلموش على المؤامرة، ما نتكلموا على حتى شيء، لانه لو نشوف محتسبه هذا يرجع. شا لكم داند، سمعتوا شا لكم؟ خاطر الحق مع روجي ميلا نهار مؤتمر صحفي mais روحتو تجروا عنده، قال لكم ما نهدرش معاكم انتم الاعلام الجزائري، انا ما نهدرش معاكم. قال لكم تزيفوا الكلام، تحرفوا من الكلام، ديروا كلش. ها ولا قال لك ما كان مؤامرة، قال لك انا حضرت مؤامرة ما كاش. نهار اللي شاد الدين عمارة مسكين قالها لكم وليتو تعايروا فيه، قال لكم يا ودي اسكتوا، قال لكم راكم تخسروا على الجزائر. الحاج محمد روراوه 2015 نهار اللي لعبتوها نايفين على مصر وتعايروا في عيسى حياته، منهم هذا مصطفى معزوزي، وليتو تعايروا، قال لكم يا ودي اسكتوا، قال لكم راكم تخسروا على الجزائر. و mais قال لكم كيما زدتوا وليتو تعايروا. اليوم راكم mais كان زدتي ما كنتوش تقولوا باللي مؤامرة، كنتو تقولوا ما كان لا مؤامرة لا والو، حنايا رحمه ربي، حنا بنيتنا، حنا منا، حنا عندنا مدرب هو يدبر راسه. واليوم راكم تهضروا على المؤامرة. انا نقولها لكم ونعاودها لكم، هذه قضية تاع لقجع، هذه غير صدتوها مادة راكم تخدموا بها. سياسة راكم داخلينها من السياسة، خليها للسياسيين الفوق، تخليش انايا تاع لقجع. لقجع انتم صفقتوا عليه، تعقل عليها قناة النهار، راكم عاقلين عليها تاع لقجع يسقط ديناصور راو كيما كنتو تقولوا ديناصور بالضربه القاضية، تعقلوا عليها. لقجع ما يخدمك انت، لقجع ما يخدمك انت، يخدم بلاده لقجع. انا نعرف باللي تاع موريتانيا يخدم بلادو، لقجع يخدم بلادو، كاع الناس تخدم بلادها. انتوما لهنا جبتوا رئيس اتحادية في 2017 رفد الشكاره 1855 مليار، تكمل Coupe d'Afrique وتسمعوا جديد، تكمل Coupe d'Afrique من فيفري وروح تسمعوا تاع oui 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 تسمعوها. Tu vas voir. صحيح، عندنا في ضربات جزاء غير محتسبه، هذا يرجع الى حكم الفار، تقدير لحكم الفار، ما نتكلموش على المؤامرة، ما نتكلموا على حتى شيء، لانه لو نشوفوا المقابلة، حكم الفار هو اللي ما عيطش الحكم الرئيسي. رئيس، حظوظ المنتخب الوطني ما زالت متفائل؟ كيفاش؟ انك لا l'arbitre دارنا لا والو، حاكم الفار ما عيطش. هذه هي عند الناس خويا اللي تعرف بولا، الناس اللي تدير الدبلوماسية الرياضية، ماشي نتوما قاعدين هنايا قاعدين على ال toilettes anglaises قاعدين وقاعدين تهضروا زكات تويغ باطل، تحسب ذراري صغار في ديك قناة النهار، تحسب ذراري صغار. واحد يقول انت لا ما تعاودهاش، واحد يقول لا انا مانيش، ذراري صغار، ذراري صغار، اطفال صغار. اطفال صغار مساكين، اطفال صغار. ما بقاتش معاكم. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا الفيديو تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بالجديد. اللي مشي abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيح.